السلام عليكم المشاهدات والمشاهدين. اليوم ان شاء الله راني غنشارك معاكم الفطور. هانتو راني غندير طويجين ديال الحوت كفته. هانتو معايا مطيشه، وغنصاوب هانتو ها البصله والقزبر. مطيشه والبصله والقزبر، وندوز العطريه هدي الخرقوم عرق، هدي التحميره، سكينجبير، البزار، كمون، شوية الملح، حطنا الزيت. شوية الخرقوم، غير شوية، ها مع المشاهدين. بعد ما طابت المطيشه تسنيتها طابت، انا غنرجع معاكم دركا الكواري. هانتوما هذا داك الحوت الصغير ان شاء الله غنديرو كواري على العطريه. هانتو البصله القزبر، نخلط كلشي حتى ان شاء الله. صافي، وغادا نمعكو بيديا ونديرو كويرات، هانتوما غتشوفوا معايا. هانتو المتبعات بعد ما داك الحوت ديالنا بعد ما معكناه ودرناه كفته، درتو غير بيديا. هانتو تبعوا معايا، لاصوص ديالنا طابت. هانتو كويرات، هادو المتبعات. هذاك الحوت الصغير هانتو اللي ما يتقلاش ديروه بحال هكا كويرات، راه يجي زوين. لاصوص ديال المطيشه والبصيله والقزيبر والعطيريه، وها هما الكويرات ديالنا ان شاء الله غيجيو زوينين. جربوهم راهم يجيو زوينين الكويرات ديال الحوت. هانتو ان شاء الله غنشارك معاكم البيتزا ديالنا، وغنشارك معاكم الفطير ديالنا كله. هانتو اليوم ان شاء الله الفيديو مختلف على البهيم، وراه مازال راني غادا نصاوب الطيار، وغادا ثاني نمشي عند البهيم نشارك معاكم ثاني. هانتو المتبعين البهيمات كيذوقوا كيتسناو فيا نمشي ثاني نحلب، نمشي نوكل. هانتو راه حنا كنديرو في الفطور، والبهيم كيتزاوقوا باغيين العالف باغيين يتحلبوا. هانتوما المشاهدات الكويرات ها هما كلهم كملتها بالتكوار. هانتو شوفوا معايا، هانتو لاصوص، شوفوا الكويرات بداو يدخلوا بالطياب. صافي غنسد عليهم وغنصاوب واحد شوية تاني البيتزا. غنشاركو معاكم اليوم الفطير كله. خليو لينا الراي ديالكم في التعاليق اللي عجبكم الفطور، خليو لينا رايكم في التعاليق. هانتو المشاهدات نصاوب تاني واحد شوية المرقه تحت الدجاج، ونقلي عليها شوية بطاطا. اللي ما يبغيش تاني الكواري ياكل تاني الدجاج. هانتوما حنا درنا شوية الحضريه والبصله تاني والقزبر. صافي، وغادي نصاوبوا البيتزا. كلشي غنشاركوه معاكم اليوم، وخليو لينا. هانتو المشاهدات، حنا غنشوفوا الطواجن واش طاب. هانتو المشاهدات والمتبعات، هانتو الكويرات بعد ما طابوا. هانتو ان شاء الله غادي ندير الزيتون. ندير زيتونات. صافي، وهاد شوية ديال الحامض. ديروا الفلفله، ديرها فلفله. صافي، هاد الطويجين ديالنا واجد. هادو المتبعات، الا عجبكم هاد الطويجين ديال الكواريد خليوا لي عليه شي تعليقات زوينة. هانتو المشاهدات، هانتو هاد الطويجين طاب. صافي طاب، غادي نحطو. صافي طاب. هانتو شوفوا معايا، هانتو جا زوين ديال الكواري. هانتو شوفوا معايا ثاني الكاميله، واحد شوية دجاج غنديرو، نقلي عليه واحد شوية بطاطا. صافي المشاهدات، دركا غادي نمشي. هانتو المشاهدات، هاني شفت الماكلة ثاني الدجاج ما ساليت من الطياب، نوكل الدجاج. هما الدجاجات كياكلو. صافي غنوكل الدجاج. لا خليه ياكل، خليه خلعتين. نوكل الدجاج ونمشي نرجع للكوزينه، وعاد نمشي نوكل البهايم ونحلب. ها هي المشاهدات، ها هي البيتزا، شوفوا معنا، هي غادي نعمروها. هانتو المتبعات، درنا مطيشه ودرنا شوية دجاج مشحر. هانتو غنديروا الفلفله، الفلفله الالوان الحمراء والخضراء، عندنا الزيتون مشرمل. يلا وشوفوا ردوا علينا الاخبار واش هذه هي البيتزا، واش نتوما ديروا ليها بحال هكايا. هانتوما ها حنا شاركناها معاكم اليوم. هانتو كما قلت لكم درنا مطيشه وشوية دجاج مشحر والفلفله الحمراء والخضراء والزيتون مشرمل. صافي، وهذه هي البيتزا ديالنا، غنديروها في الفران. ها المتبعات، بعد ما ساليت من الكوزينة خرجت عند جد نعيجات، انا غادي نربطها ونمشي.